recherche اللي دارت مثلا جو سي با دارت في ان اوتر بيي ماشي في المغرب مثلا في فرنسا ما عرفتش فين شي بلجيكا ما عرفتش شي بلاصه شي ان بي دونك هنا لو كونتكست ديالها هو مثلا هذاك ان بي دو لوكسيدون ولا جو سي با ان اوتر بيي كو لو ماروك دونك انت لا كونتريبيسيون ولا لوريجيناليتي ديالك هو انه هذاك تقدر تقول ميم كيسيون دو ريشيرش غادي دير لها انت دير لها ليتود ديالها في لو كونتكست ماروكان ولا مثلا عاوتاني نقدروا نشوفوا هذه حتى من لو كوتي ديال سوسيتي مثلا حيت هنا كيبقى داك لو كونتكست دونك هنا لو كونتكست ديال ليتود هنا كتشوف لي زارتيكل اللي داروا من قبل وهنا تلقى واحد الارتيكل اللي عجباتك هذاك لا كيسيون ديالها البروبليماتيك ديالها عجباتك وهذاك الشيء اللي بغيتي انت ولقيتي انه ما دارش في المغرب مثلا حتى شي واحد ما كتب عليها ما دارش عليها اون ريشيرش دونك انت لوريجيناليتي ديالك هو انه غادي ديرها في المغرب ديرها في لو كونتكست ماروكان ولا في لي بيي مغربان ولا شي حاجه بحال هكا دونك هذاك لو كونتكست يكون مختلف هذه لوريجيناليتي ديالها وهنا اتر ترون ديسيبلينير دونك هنا ملي تنهضروا على هاد لي كيسيون هادو هو انه انت في هذاك الكيسيون دو ريشيرش ديالك كتستعمل دونك هنا في سي رشيد جو بونس انا كندير l'enregistrement de la séance je pense je vais en fait mettre la vidéo sur en ligne et même pourquoi pas aussi la présentation PPT alors هنا في السادسيام بوين هو هنا هاد لي زيتود حتى هما مهمين بزاف واللي انا كنشوف كاين كمان نقدروا نقولوا مع ليكسبيريونس ديالي ولات كاينين بزاف ديال لي زيتود اللي حتى هما ترون ديسيبلينير سيتادير هو انه كيشد مثلا ماركتينغ وتيشوفوا مع جو سي با مع البسيكولوجي دونك عندك جوج ديال لي ديسيبلين وانت كتربط في هذاك لا كيسيون دو ريشيرش ديالك كتربط ما بين دو ديسيبلين ولا كتستعمل شي تيوري مثلا كاينه في شي ديسيبلين واحد اخر كتستعملو عندك في ماناجمنت مثلا ولا في ار اش دونك هذه لوريجيناليتي ديالك انت انه عندك هذيك الكيسيون ديال ولا نقدروا نقولوا لي زارتيكل اللي داروا من قبل حتى شي واحد ما جا قال لك هاد بروبليماتيك ديال جو سي با ديال لا غوفرنونس مثلا غادي نشوفوها غادي نستعملوا فيها واحد التيوري اللي جبناها اللي كاينه في البسيكولوجي ما عرفت لا غير ان اكزومبل ما عرفتش تقدر تجيبها من شي تيوري شي ميثود جو سي با كوا انا اون فيت بزاف ديال لي ميثود اللي هما كانوا كيستعملوا في الميديسين ورجعوا تيستعملوا في الماناجمنت دونك هنا في الاول راه بحال هكا راه في الاول كتكون لوريجيناليتي شي واحد كيكون عنده واحد لا كونيسونس في واحد الدومين واحد اخر ماشي مثلا ابار الماناجمنت ولا ماركتينغ ولا اون زعما اون جينيرال جيستيون عنده واحد لا كونيسونس سيكولوجي ولا فيلوزوفي ولا ما عرف شي دومين واحد اخر دونك هنا كيحاول يجيب هذاك لي ميثود ولا هذاك لا مانيير ولا جو سي با ولا هذاك التيوري كيستعملها في هذاك في السيونس دو جيستيون دونك هنا كتكون لوريجيناليتي هنا étudier un domaine nouveau ou là non encore couvert par la discipline هنا جينيرالمون هنا فين تنهضروا على الريشيرش كاليتاتيف وهذا صعيب علاش راه كما قبيله شفتوا ديك الفوتو ديال ان هذاك الشيء تيبني راه ماشي غير جا وبدا تيبني هذاك الشيء اللي تيبني راه بحال الدكتورون راه هو غادي يجيب واحد البيغ ويحطها تما واحد الحجره وغيحطها الوغ كو هذاك الدكتورون مازال ما تيعرفش يستعمل الماتيريال مزيان ما عندوش الباك جراوند مازال ما مولفش على ما عرفتش انه يدير شي حاجه كبيره ولا انه يستركتوري ولا ميم حتى كوتي نقدروا نقولوا سيكولوجيك انه الواحد ما عندكش السفل ولا ما تكونش عندك ميم غير الثقه في النفس انت لا تقدر ديرها ولكن ما كتقول هذاك الشيء ماشي هو هذاك هادي دونك ما تقدرش دير واحد سميتو واحد لا كونتريبيسيون اللي نقدروا نقولوا ماجور ولكن هذا ما كاينش انها ماشي امبوسيبل غير باش نكونوا متفاهمين القضيه انه تخدم على واحد الدومين اللي هو جديد ممكن انا غير
هنا غير تكون مستعد، يكون عندك السفل وعارف شنو كيتسناك، غير باش ما تحلمش كثير واحد الوقيته تلقى راسك انه كاين دي كونترانت وهادي وهادي وهادي. دونك كون عارف شنو كدير، وي الا قدرتي ديرها برافو، مي غير تكون عارف شنو كيتسناك ويكونوا عندك لي زوتي. هنا جينيرالمون فهاد ايتودي ان دومين نوفو، هنا المشكله ديالو هو لي زوتي، دونك هنا لي زوتي حيت في لا ريشيرش كاليتاتيف راه نقدروا نقولوا صعيب. ميم حتى الا كنتي بوزيتيفيست، الا كنتي كتشوف الامور كاينه واحد نقدروا لا لوجيك في لا ريشيرش كاليتاتيف، راه هذاك الشيرشور راه هو اللي هذيك نقدروا نقولوا هو اللي تيدير كل شيء، ماشي ما كاينش الماتيماتيك، ما كاينش لا لوجيك ولا تيخدم هو غير وي تتخدم السيرفو ديالك، ولكن ماشي بواحد الطريقه اللي هي فيها لا لوجيك انه اكس يقال ايغريك. تستعمل لانتربريتاسيون، كتحاول تفهم، انت كتكتب، انت كدير ماشي بحال في بوزيتيفيست، انت غير باش بوغ اون فيت فير ان كيسيونير، هذاك لي كيسيون ماشي انت اللي كتكتبهم، ماشي كتجلس في الصباح وكتبقى كتكتب كيسيون هادي وغندير لها اشيل دو لي كرت من 1 ل 5 و جو سي با دو تو داكور و تو افي داكور، كتحط لا كيسيون ماشي هكا. انه باش تحط هذيك لا كيسيون خصك يكون منين جبتها، دونك يكونوا ديجا دي زوتور اللي خدموا عليها، ils ont pu vérifier que هذيك لا كيسيون كتخلينا بحال غادي نقدروا نقولوا بحال حنا غادي on souhaite mesurer par exemple la température، راه ما غاديش تستعمل ما عرفت شي ابار الترمومتر باش تعبر لا طومبيراتور، تجيب جو سي با شي حاجه واحده اخرى. دونك راه الترمومتر هو اللي كيخليك تعرف لا طومبيراتور. دونك راه ديجا هادو راه ديجا دي فيزيسيان اللي لقاو كوم كوا الترمومتر هو اللي تيعبر لنا سميتو لا طومبيراتور. الوغ كو في لا ريشيرش كاليتاتيف انت كتحاول تفهم، دونك انت كتحاول تفهم، انت كتكتب. دونك هنا كاينين بيان سور كاينين غادي نقدروا نقولوا كاينين دي كريتير دو فاليديتي، بيان سور ماشي حتى هي كيعني انك غادي تبقى تكتب بحال تكتب رومان ولا تكتب واحد اكسبرسيون ايكريت ولا جو سي با كو. دونك حتى هنا كاينين دي كريتير دو فاليديتي، مي كتبقى كيخصها واحد غادي نقول كيخصها واحد الباكاج، كيخصها الوقت. Alors, le dernier point, augmenter la connaissance d'une manière qui n'avait pas été utilisée jusque-là. Donc, هنا le dernier point هو انه خص هذيك لا كونتريبيسيون تقدر دير شي سميتو تستعمل شي حاجه اللي ما كانتش من قبل، واللي هاد لا كيسيون دو ريشيرش ديالك تقدر تجيب شي فالور اجوتي. دونك بحال كيما كتشوفوا في هاد لا فوتو، دونك هنا راه لوريجيناليتي هو انه بحال اللي انت غادي راه ما غاديش انها تقدر بعدا لا بروميير دي شوز هو انها تقدر تخرج من هاد الارض اللي هي كتبان قاصحه، انك تخرج في هاد البلاصه هنايا. دونك هنا تكون عندك ميم هذيك لا كونفيونس باش انك تقدر توصل هذاك نقدروا نقولوا توصل هذاك البروجي، هذاك لا كيسيون دو ريشيرش توصلها للاخر ديالها وتجيب لها واحد لا ريبونس. الوغ دونك هنا باش تعرف، حيت قبيله قلت انه باش دير باردون comment faire une revue de la littérature. دونك هنا قبيله قلت انه باش نرجعوا ديك القضيه ديال الفوتو ديال السي اللي تيبني الصور. دونك هنا لا كيسيون دو ريشيرش ديالك باش ديرها خصك تكون عارف الناس فين وصلوا، يعني الناس فين وصلوا بالبنيه. الا بغينا نهضروا بهذا الترم هذا، الناس خصك تعرف فين وصلوا. انت باغي لو رول ديالك هو كونتريبي دون لا كونستركسيون دو لا كونيسونس، دونك انت كتشوف فين وصلوا باش انت تقدر تكمل. دونك هنا كيفاش غادي نديروا هاد لا روفي؟
هنا l'importance ديالها. Alors, message. مرحبا. L'importance de la revue de la littérature. Donc les chercheurs débutants pensent que le but de la recension des écrits est de trouver des réponses relativement au sujet de recherche. Au contraire, les chercheurs expérimentés étudient les recherches antérieures pour développer des questions plus intelligentes et plus pénétrantes à propos du sujet. Donc, انت هنا ماشي كتدير غوفي د ليتيراتور باش تقلب على لي كيستيون، تقلب على لي ريبونس، مي انت كتقلب كدير هذاك سميتو، كدير هذاك الغوفي بوغ ديفلوبي. وهنا غادي نرجعوا ديك ليماج ديال ستيتي بني صغر. هاد ليماج هادي خص تعقلوا عليها مزيان، تحطوها في بالكم باش تعرف ديما لو رول ديالك شنو هو. ميم حتى ديك لا كيسيون ديالك ملي كتكون كتحطها كتصايبها، تشوفها واش انت فريمون كتجيب جبت شي حجره صغيره ولا شنو هي لا كونتريبيسيون ديالك. دونك هاد ليدي هادي خليوها في بالكم مزيان. دونك هنا انه هذاك الغوفي د ليتيراتور تتخليك ديفلوبي دي كيسيون، حيت هنا ميم غوفي د ليتيراتور كتخليك تعرف بعدا غير فين ماشي لا طوندونس، لا ريشيرش فين غادا. عندنا ماركتين ديجيتال، عندنا راه عنده بيان سور عنده بحال نقول واحد لا لين ولا واحد لو شومان ولا واحد لي بيست. انت بعدا غير تكون داخل في هذاك الطريق، ما تخرجش على الطريق، ما تمشيش في لا بيست لا انا نقول بحال هكا. دونك غوفي د ليتيراتور تقول لك ماركتين ديجيتال مي هنا في هاد لي 5 بروشين اني هاش غيكون فيهم، ها هما مثلا لا طوندونس هاش غيكون. ماشي الا ما درتيش غوفي د ليتيراتور راه انت عندك واحد الفكره سمعتيها في شي ما عرفت فين، سمعتيها في شي بلاصه ولا وقلتي هذيك هي الصحيحه، هذيك هي لا كيسيون دو روش ديال البروبليماتيك غادي نبقى خدام عليها. ولكن راه تقدر انت راك مشيتي راك غادي غير بوحدك، خرجتي على السير كما تيقولوا، خرجتي في لا بيست مشيتي. الوغ كو ملي كدير غوفي د ليتيراتور تتعرف لا ريشيرش فين غادا. وانا باش تعرف فين غادا خصك تعرف لو باسي، تعرف منين جاو شنو دار من قبل، تعرف لي زوتور اللي مهمين، لي زوتور اللي كتبوا مثلا على لا غوفيرنونس ولا على الار اس او ولا. دونك تعرف الناس شنو داروا، شنو هما لي طرافو اللي داروا. وهنا حتى باش تكون واحد الباكاج، حيت ما تنساش انه الدكتورون ولا شيرشور انه انت الا هضرتي على الار اس او راه فريمون خصك كتعرف على الار اس او، انك تقدر مثلا تهضرنا على لي تيوري، تهضرنا على لي طرافو، تهضرنا على لا طوندونس، ديرنا دي ديسكوسيون، دير دي زارغومون هادي. دونك هنا هادشي ما غاديش يجي غير هكاك، دونك خصك دير دي ليكتور، دونك خصك تشوف الناس شنو داروا، تشوف الناس لي شيرشور كونو في هذاك الدومين. ميم لي ريفو مثلا في الدومين ديالك شنو هي الريفو ولا لو جورنال كي زعما كي سبيسياليزي في هذاك الار اس مثلا. دونك هنا ملي كدير هاد الغوفي هادي كتخليك تعرف هاد الشيء، تعرف لو شومان شنو دار من قبل، تعرف واحد الباكاج الناس شنو داروا من قبل، شكون هو لو طور لو بلو كوني، شنو هو لو جورنال، شنو هي مثلا لي كونفيرونس ميم اللي زعما اللي كيهضروا اللي هما سبيسياليزي في هاد البروبليماتيك هادي ولا في هاد السوجي هذا. دونك هادشي كامل تيخليك هادشي كتعرفو من الغوفي.